السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم لاباس؟ وليداتكم العائله كنتمنى ان شاء الله يلقاكم لا فيديو ديالي بخير وعلى خير، تكونوا ان شاء الله ناشطين فرحانين بصحه جيده يا ربي. كيف العاده كنجيب لكم وصفه كنكون ديجا جربتها وماشي جربتها مره ولا جوج، يعني كنكون استعملتها بزاف ديال المرات وعطاتني نتيجه، وكنجي نشاركها معاكم، يعني نستافدوا مجموعين ما فيها باس. يعني الواحد الا خدا واحد يعني مجرب واحد الحاجه وصلحات ليه يشاركها مع الناس ما فيها باس. المهم مع هاد الجو يعني المتقلب، يعني كتكون الصهد كيولي البرد ما شاء الله، حنا بعدا عندنا واحد الجو في الداخله ما نقولش ليكم. هاد اليومين عاود بدا واحد البرد، الحمد لله على كل حال. والبنيه ديالي دغيا كتمرض ليا، عاود جاتها الكحه. هاد يعني من البرد، هاد الوصفه استعملتها ليها في البرد، في وقت البرد، ودابا حاليا جاتها الكحه واستعملتها ليها، يعني كنستعملها ليها كل ليله مني كتبغي تنعس. يعني هي اخر حاجه، مني تبغي تنعس صافي كنعطيها لها وكتنعس. الحمد لله لقيت عليها نتيجة والله، يعني سترها كان كيبقى يغوت بالبرد، كيبقى فهمتي داك الغو، كتنعس وكتبقى داك الصوت ديال سترها. الحمد لله لقيت عليها نتيجة يعني زوينة. يا اما الحامض يا اما الليمون، ماشي بالضرورة الليمون، الحامض ولا الليمون، انا كندير ليها الليمون، هما نفس المفعول. الحمد لله لقيت عليها نتيجة وسترها خوا من البرد. كان جربت السيروات، يعني صافي وانا صافي خليت يعني وليت كنيفيتي الدواء ديال السيروات وهذا، غير كيقلوا من المناعة. صافي وليت كنعطيها هاد الوصفة الحمد لله وقت اللي جاتها الكحة كنعطيها ليها. ما نكذبش عليكم لقيت عليها راحتي والحمد لله يا ربي. حنا كنستافدوا من الناس والناس حتى هما يستافدوا منا. وبالنسبة للوليدات الصغار حاولوا انكم تبقاو تمشيو للحوايج الطبيعيين، حيت المناعة هي كلشي باش تكون يعني يكبروا هما مناعتهم زوينة. ديما مشيو للحوايج الطبيعيين بالنسبة للوليدات الصغار، حتى الكبار، ولكن الصغار يعني باقين صغار، يعني باقين يعني الحياة قدامهم، فهمتي؟ باش مني يكبروا ان شاء الله تكبر مناعتهم زوينه. وهذا ما كاينش بحال الحوايج الطبيعيين. انا هادشي اللي كنلجا ليه الا مرضات ليا بنتي. اما دوك الدوايات وداك الشيء واخا هكاك ما كيصلحوش حتى لداك، الا في حاله الا عندها بحال هكا شي حاجه اللي غاف يعني ضروري غادا ديري. اما بحال الكحه بحال البرد هذا، يعني من الاحسن تمشيو للحويجات الطبيعيين. وبالنسبة لهاد الوصفة كيف ما قلت لكم الأخوات، فيها العسل، فيها الليمون، الليمون، وفيها العسل الحر. يعني بالنسبة للعسل الحر يمكن لكم تستعملوا أي عسل يعني متواجد عندكم في الدار يكون حر. أنا عندي هنا التغموس، عندي التغموس مخليه غير هكا للدوا حيت شوية مجهد، وعاد درية صغيرة. كندير انا غير شويه ما كنكثرش، كندير غير راس معلقه كيف ما غادا نوريكم، راس معلقه مع شويه ديال الليمون، ما كنعمرش ليا الكاس، غير النص ديالو ولا قل من النص. صافي كنحركو فحال هكا، راه غادي كيف ما غادي تشوفوا في الفيديو، كنحركو مزيان وكنعطيه ليها. اخر حاجه كنعطيه ليها وكتنعس، صافي كنغطيها وكتنعس. صافي هذا هو، هذه هي الوصفه ديال اليوم. غنخليكم مع لا فيديو كيف ما تشوفوا الطريقه. يعني شويه ديال قل من يعني شويه، ما كنكثرش، ما كنديرش الكاس عامر ديال الليمون. كندير معاه كيف ما قلت لكم شويه العسل، وكنعطيه ليها اخر حاجه. اخر حاجه تمشي ليها الكريشه قبل ما تنعس. جربوها لوليداتكم، راها فعاله زوينه في علاج الكحه والصدر. مني كيكون عامر كتحسوا بداك داك الصدر ديال الوليد ولا البنيه كيغوت. وديريها حتى الكبار، يعني ماشي بالضروره غير الصغار، يمكن لكم تستعملوه حتى لكم نتوما. زوينه بزاف، فعاله في الكحه والصدر ملي كيكون شبعان برد.
كنتمنى نكون فدتكم ونكون خفيفة على قلوبكم. وشكرًا لكم على تشجيعاتكم وعلى المشاهدة ديالكم وعلى التعاليق الزوينة اللي كيوصلوني، وخليت لكم الراحة وشكرًا.